صلوات على محمد وآل محمد. شوف العول عاش عاش عاش. سيدك صلى على محمد. هذه فتحناها. اطلع برا ننظفها. لا هنا ننظفها. لا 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 برا برا علي. يمك حتى دبه ثانية. علي برا برا. ما تنظف. سد التصوير كسر. حط حط حط. شبوط الله احلى كلها. يغيرون هذا. لا رد هسه. الله صلوات على محمد وعلى محمد. نهر الفرات عمي. يلا علاوي توكل بالله وهلبة الله اليوم صدينا قطان. هذا نهر الفرات. يا الله. راح نلبس لي اليوم. شوف شنو الرزق والله كريم. اي يا الله. صلوات على محمد وآل محمد. هذه حمرية. اها. عايش عشت ايدك. هذا نهر الفرات وهاي اقفاص مال السمك على طول نهر الفرات. هاي الصفحة المقابل جرف الصخر يسمونها منطقة الخضر او ناحية الخضر. هاي هنا جايين دبسلية بيها. يلا ذب اخوي ذب. هذا هو نهر الفرات. انا قلت مشلل. ما جريتها منا. حسيت مشلله. ذبه بها سمك الدنيا. بس خربت الذبه حرامات. بها سمك الدنيا هذا. بس شي شلبت خربت الذبه خربت. انا قلت مشلبه، انا ما اقرب دائما. بعدها مكان لين سمك.